من الشعر حكمة. سبع سنابل خضر من أعوامي تذوي يابسة في كف الأمل الدامي، أرقبها في ليل القهر تضحك صفرتها من صبري وتموت فتحيا آلامي. يا صاحب سجني نبئني، ما رؤيا مأساتي هذه؟ فأنا في أوطان الخير ممنوع منذ الميلاد من الأحلام، وأنا أسقي ربي خمرا بيد اليمنى واليسرى تتلقى أمرا بالإعدام، وأرى شعري مزقا في أيدي الحكام، وأرى قبري ممنوعا في كل بلادي، وأرى ملك الموت يجرجر روحي أبد الدهر ما بين نظام ونظام، وأرى حول البيت الأسود بيتا أبيض يجري بثياب الإحرام، يرمي الجمرات على صدري ويقبل خشم الأصنام، ويحد السيف على نحري يوم النحر، وأرى سبع جوار كالأعلام غص بهن ضمير البحر، تحمل عرش عزيز المصري بطل العنف الثوري وعروش الأنصاب الأخرى والأزلام، وأراها تحت الأقدام تشجب ذل الاستسلام وتنادي لجهاد عذري ميد يؤسئ من سابع ظهري، يمضي بالفتح إلى النسر ويخط سطور الإقدام ويعيد الفتح الإسلامي بصهيل الروليت الجامح من فوق الرايات الخضر، أو تطويق عذار الشرك بيوم الثأر فوق الخصر وتحت الخصر منذ حلول الليل وحتى الفجر، وأنا أرقد في غيابة بئري أشرب فقري رهن البرد ورهن ظلامي، وتمر السيارة تشري من بقيا جلدي وعظامي نيران بنادقها المزروعة في صدري بالمجان وتطلب خفض السعر، وأولو الأمر لا أحد يدري في أمري منشغلون إلى الأذقان بتطبيق الإسلام، كف تمسك كأس القهوة والأخرى تمتد لظهر غلامي يطمع في جنات تجري حين يطيع ولي الأمر. اعترافات كذاب. بملء رغبتي أنا ودون ما إرهاب أعترف الآن لكم بأنني كذاب، وقفت طول الأشهر المنصرمة أخدعكم بالجمل المنمنمة وأدعي أني على صواب، وها أنا أبرأ من ضلالتي، قولوا معي اغفر وتب يا رب يا تواب. قلت لكم إن فمي في أحرف مذاب، لأن كل كلمة مدفوعة الحساب لدى الجهات الحاكمة، أستغفر الله فما أكذبني، فكل ما في الأمر أن الأنظمة بما أقول مغرمة، وأنها قد قبلتني في فمي فقطعت لي شفتي من شدة الإعجاب. قلت لكم بأن بعض الأنظمة غربية لكنها مترجمة، وأنها لأتفه الأسباب تأتي على دبابة مطهمة فتنشر الخراب وتجعل الأنام كالدواب وتضرب الحصار حول الكلمة، أستغفر الله فما أكذبني، فكلها أنظمة شرعية جاء بها انتخاب، وكلها مؤمنة تحكم بالكتاب، وكلها تستنكر الإرهاب، وكلها تحترم الرأي وليست ظالمة، وكلها مع الشعوب دائما منسجمة. قلت لكم إن الشعوب المسلمة رغم غناها معدمة
وإنها بصوتها مكممة، وإنها تسجد للأنصاب، وإن من يسرقها يملك مبنى المحكمة ويملك القضاة والحجاب. أستغفر الله فما أكذبني. فها هي الأحزاب تبكي لدى أصنامها المحطمة، وها هو الكرار يدح الباب على يهود الدونمة، وها هو الصديق يمشي ذاهبا مقصر الثياب، وها هو الدين لفرط يسره قد احتوى مسيلمة، فعاد بالفتح بلا مقاومة من مكة المكرمة. فها هي الأحزاب تبكي لدى أصنامها المحطمة، وها هو الكرار يدح الباب على يهود الدونمة، وها هو الصديق يمشي زاهدا مقصر الثياب، وها هو الدين لفرط يسره قد احتوى مسيلمة، فعاد بالفتح بلا مقاومة من مكة المكرمة. يا ناس لا تصدقوا فإنني كذاب. من الشعر حكمة.